एक सांस में الله الله ما شاء الله ما شاء الله مزيد مزيد بسم الله الرحمن الرحيم الله لا الله ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الله ما شاء الله ما شاء الله अकबर रात के 6 बज रहे अल्लाह قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الله ما شاء الله اهدنا الصراط المستقيم ما شاء الله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الله ما شاء الله فيه هدى للمتقين صدق الله العظيم अल्लाह माशाल्लाह कारी साहब अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी में बरकत दे।